سيدنا ومولانا محمد ورسوله. اللهم رب هذه الدعوات التامة وصلاة الكريمات سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة ودرجة الرفيعة وبعث مقام محمود الذي وعدته ورزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، والصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين، والصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين، يا شمس العارفين، أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا أيام الحزين فضل موجود والكرم، فضل موجود والكرم.